السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم حسن عراق بقناة الشارع كيمر. اليوم جبت لكم باقة دخول كاف الساعة 7 اونلاين. كل اللي عليك تسويه حمل هذا الملف وهذا الملف، سجل بهذا الموقع، هذا الموقع. كل اللي عليك تسويه حمل ملف crack، هذا وينه، دق عليه، اسوي دق download، اسوي حمل، وراها تسجل بالموقع، تقول له agree وسجل ال username اللي تريده، ال email، Gmail، هم اي شي، password هم اللي ببالك، وعيد ال password هنا وهنا. رتب الصورة تطلع، رتب الصور كلب هنا مثلا بيت هنا وكذا، وراح ادق submit. وراح شو يسوي؟ وراح يسوي هذا الملف، تفك الضغط عنه، Crack One Online، تفك الضغط عنه، يطلع لك الملف هذا Crack One Online. نقلب ملف اللعبة هنا، نقله هيجي، يعني نقله ما محتاجين نقله بعد. هسه نطلع، وراح يسوي تفوت على الملف ال crack هم من هنا، هذا تفوت عليه، راح يقعد يحمل. ورا ما خلص تحميل يطلع لك ملف مال ال username وال username password، ها مال هذا الموقع اللي قلت لكم عليه، هذا الموقع. وراها يقول لك مثلا يفوت على اللعبة لو اكو خطأ، حمل هذا الملف، حجم 2 جيجا، صح كبير بس اللعبة شغالة 100%. هم على صفحة هذا الملف. Don't try this yourself. It's extremely dangerous. هذا sandbox طلع لك بين ملفين، الأول main نقرأ رأسا، هذا نقرأ هنا رأسا، وراح تطلع تفوت join، مثل يقول لك join كمان، ذي نقلها كلها هنا، كلها يعني، وراح تفوت على اللعب، راح تشتغل 100%. اسف شباب، راح اقطع الفيديو لان برنامج تصميم الالعاب. okay شباب، رجعنا لكم مرة، فتنا على اللعبة. طبعا اللعبة شغالة 100%. اذا تبي تلعب online server search، طبعا مثل ما قاعد تشوفون ترى ال crack ال online هذا يجيب تاريخ 2015، فبتلقى احد بيه هواية. حتى عندي ناشر فيديو قبل اني فايت ب server، وهذا ال server وقاعد العب. طبعا هي اللعبة مثل قاعد تشوفون قاعد تشتغل ما بيها شي. طبعا اذا تريدون يعني تلعبون زومبي، هم الزومبي شغال 100%، سيفكم شلون تلعبون الزومبي اونلاين. okay شباب، هسه راح اقول لكم شلون تفتحون Black Ops Zombie. طبعا اللعبة مو ذين 3 ملفات، هذا عوفه على صفحة، يعني مو تمسح من في اللعبة، مسح من سطح المكتب. لا تيجي تفوت ما تلعب ويا ضدك فوت من هنا، ما تبتدر عادي يعني. لا تيجي تلعب الزومبي فوتيه من الاصل اللعبة. طبعا هسه راح اقطع الفيديو ما تصميم الالعاب. Get down! It's got me in its spell.